السلام عليكم. احنا المرة الاخرى ما وريناش التفصيل نتاع الشويان الفلفل وكيفاش نقشروه. برشا طلبونا قالوا لنا يلزمكم تورونا حتى كيفاش ترحوه. خذينا بالخاطر الرقيان، وانا اليوم باش نوروكم هذايا الفلفل شويناه باختصار هذايا، وهذايا مازال شوي نكملوه ومن بعد نوريكم بالتفصيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم باش نعملوا مع السلطة المشويه باش نعملوا روز جربي، هذايا معناها نتاع التوانسة معروف. نوريكم الساعة اللي احنا كملنا السلطة المشويه باش نوروها لكم بشوي بشوي. هذوما السنينات الثوم، هذه الطماطم، هذايا البصل، هذايا الفلفل. نخلوه مغطي ديما نغطوه، بعد نوروكم كيفاش نقدوه. وتوا نوريكم كيفاه بشوي بشوي كيفاش نعملوا احنا الروز الجربي. عنا فما شكون يحطوا في الماء سخون الروز، وفما ما حتى يحطوا كيكة وكا معاه السلق والمعدنوس والكرافس وشوية شبت وشوية كزبر. هذايا في الحاجات كيما هكايا راهي بنينه بنينه بالكدا بالكدا. توا شو كيفاش نعملوا؟ نحطوا هريستنا العربي، نحطوا هريستنا العربي، ونحطوا هنا عنا شوية كركم، شوية كركم وشوية فلفل اكحل، نحطوا كلها نحطوهم مع بعض. عنا الهريسه اللي عملناها بالفلفل شايح اللي قليناه في الزيت، ها عنا التابل والكروية، خاطر هو كيلو روز يلزم شوية، معناها اللي يشوف المكونات ياسر، ولكن كيلو روز هكا هو هذايا هو اللي يستحقه. وعندنا شوية فلفل زينة، احنا نقولوا فلفل زينة هكا. ومن بعد زوز مغارف ونص عملنا طماطم. هاو كيفاش باش نوروكم بشوي بشوي، راهي هذايا بنينه بالكدا بالكدا. زاد عندنا هذايا، عندنا عندنا الحمص وعندنا العدس. normal العدس الاخر ما لقيتش، وليت خديت العدس هذا. وعندنا هنا اللفت السفناريا، وعندنا البصل، هذوما زاد مع بعضهم الكل، مع بعضهم الكل يتحطوا هكا، يتحطوا كل شيء مع بعضه. وعندنا الزيت، هاو ناخدو الزيت هذايا، ناخدو زيت بالكيلة هكا ونصبوهم هكا، ونحطو الملح، كل شيء مع بعضه. هنا نحطو الملح خاطر تعرفوا الروز يقدر يولي معناها مسوس. نزيدو الملح. وهنا عندنا الثوم، نحب الثوم راه. الثوم هذا الثوم. ومن بعد نرجعوا باش نوريكم كيفاش نعملوا الروز. بدلنا في هذايا في شقالبه اكبر خاطر باش نجموا نحركوا براحتنا ونخلطوه بالكدا. هذايا الروز حطيناه، ها هو الروز كيلو، حطينا كيلو، حطينا المكونات الكل مع اللحم مع الكل، وهكا نبدو ها نخلطوه هكا. ما يشدش اليد برشا، راه معناها كيف تحضري له خضرته راه ما يشدش. هاكا تحطي الطناجر يغلو الماء، تحطي الماء تو نوريكم كل شيء. ها ومن بعد تحطوه هو يتفور. باش نوريكم كان التفوير، حاجات تاع التفوير باش نوريها لكم خاطر حاجة بنينه برشا، surtout في الشتاء احنا نستعملوه هذايا. ها هكا تخلط بالكدا، ها تخلط الهريسه. خذينا شوية نعناع وحطيناهم. نزيدو نخلطو، كل واحد شنو يحب يحط فيه. وفما ناس يطيبوا بالكرشه زاده، تجي بنينه بالكدا، والا يحطوا نتاع العصبان، المصارن والكرشه والكل نتاع العصبان الخليط، وتجي بنينه بالكدا بالكدا، ابن حتى من هكا. خلطناه بالكدا. وتوا واش نعملو؟ عندنا الكسكاس هنا، الكسكاس اوزج نعملو هكا. انا باش نقسمو على زوز باش نجمو من بعد كي نخلطوه نجمو نخلطوه في عقل ويتخلط بالكدا. هذايا نتاعنا. والحمى هاكا شو انا عملته بالعاني كبير باش ما يذوبش، باش يقعد كبير نحطوه معناها في الزينة بعد. هذايا الاولاني. هذا الاولاني. نشلل يدي ونجي نوريكم فيه وين نحطوه. توا نوريكم الماء حطيناه من قبل يغلي، حطينا فيه ورقتين غار، ورقتين رن، حطينا الملح وحطينا 3 سنينات ثوم باش يفوح الماء نتاعو، ما نعملوش وكاك. ونحطوا الواحد الخليط نتاعنا ونغطيوه، نخلوه يتفوح كيما الكسكس ولا الشوربة. التفوير الكل كيف كيف. وهذايا الاخر هاكا حضرت للصغير باش نحركوهم. نوريلكم كيفاش هاكا فور، نقلبوه بشوي بشوي. ها نقلبوه باش اللوطاني اللي طاب نخلوه الفوق، ونولي الفوقاني نحطوه لوطا. ها يطيب اللحم، يطيب الحمص، يطيب كل شيء. ها الوسط. ها صلي عني بيع، ما نحكي لكمش بصراحة والله مش مبالغة، راه ما نحكي لكمش على الريحة وريحة الشبت عاد ماكم تعرفوها، والكسبر مصلي وسلم على النبي والثوم، وعملنا له خلطة العصبان. غير العصبان ما يجيش فيه السفناري واللفت. هذايا طيب خلوه يطيب بشوي بشوي. شو مصلي على النبي. ها الكعبة وقتها. توا نحنا في وسط الشتاء وما شاء الله السمش شميسة، ان شاء الله ربي ينعمنا وطلبوا ان شاء الله ربي ينعمنا بشوية مطر ويرحمنا. توا هذايا هاكا الاخر خليته في عقله. هذايا خلطوه شوية هاكا بدا يفور. علاش قسمته على زوز؟ خاطر الكيلو كل واحد باش يطيب الروز يطيب بالكدا وما يتبزعش. ها هاكا بنضاف، ها نخلوهم في عقلهم ومن بعد كي يطيب نورولكم. السلام عليكم. توا قشرنا ونحينا له القلب نتاعو، ها كيفاش نحينا له القلوب وعصرناها الطماطم، عصرناها قشرناها وعصرناها. وهذايا البصل توا باش نحطو هكايا ونرفعو. نرجعو لكم بعد. السلام عليكم. توا صاي كملنا هذه السلطة بشوية او صاي، وهذا الروز نتاعنا صلي على النبي، وهذايا الجبانه طيبتها زعره. وهذايا بخورنا ما شاء الله، هذا كانونا نهار الجمعة، صلي على النبي وكلوا بالصحة وبالشفاء. ها صلي على النبي. ها هذا الروز وهذه السليطة. انا وريناكم، قلتولي وروني معناها بالتفصيل، هاني وريتكم بالتفصيل. هذايا هاو الروز، هذايا هاي الجلبانة. صحة وبالشفاء للي ياكل ومرحبا بكم. وهذا كانونا والبخور في نهار الجمعة.